Chers élèves, bonjour à tous, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهارده Monsieur محمد عبد الفتاح et aujourd'hui on va prendre une nouvelle unité très simple, très facile à comprendre et également très intéressante. في فيديو النهارده إن شاء الله نتكلم مع بعض عن unité جميلة جدا ولسون سهلة جدا وممتعة جدا وشيقة جدا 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 à savoir unité 2 titrée Le livre de Lily. Le livre de Lily أي كتاب ليلي. أخلي بالي حبايبي لو ليفر يعني الكتاب لو ليفر الكتاب دو بتاع ليلي الكتاب بتاع ليلي على بعضها كده كتاب ليلي كتاب ليلي لو ليفر دو ليلي لو ليفر دو ليلي لو ليفر دو ليلي لو ليفر دو ليلي كتاب ليلي. في البداية وكالعادة زي ما احنا متعودين بنبدأ اللسون بتاعتنا واليونيتي بتاعتنا ببعض الفوكاب وبعض الايماجي اللي موجودة في لو ليفر سكولير في كتاب المدرسة. Page 8. Et maintenant, avec première image, on trouve Lily a un livre. Lily a un livre. Lily a un livre. يعني ليلي معاها كتاب. طبعا ليلي c'est un nom d'une fille. ليلي ده اسم بنت. يبقى عندي كلمة بنت يا أولاد une fille. Une fille. فليلي دي بنت. ده verbe avoir. Verbe to have. عارفين يعني verbe to have؟ يعني عندها معاها تمتلك لديها ليلي معاها أو عندها un livre كتاب. ليلي a un livre. ليلي a un livre. أخلي بالي حبايبي ده مش حرف ده مش لتر لا ده verbe. verbe مكون من حرف واحد اللي هو يعني تمتلك. ليلي a un livre. ليلي عندها كتاب. الصورة اللي بعد كده Rami regarde. Rami regarde les images de l'habit. Rami regarde les images de l'habit. Rami regarde les images de l'habit. طبعا رامي c'est un nom d'un garçon اسمه ولد. يبقى عندي كلمة بنت une fille والولد un garçon. طيب رامي ده اسم ولد. regarde verbe regarder يشاهد to watch بيشوف. بصوا حبايبي regarde رامي رامي بيشوف les images صور. اخلي بالي قلت لكم 100 مره لما حرف الاس لا لتر اس يجي بين حرفين فويل بقوله زد les images صور de la بي مش عصفورة. بي ده نوع من انواع الغراب اسمه العقعق او طائر العقعق. الطائر ده يا حبايبي بيتغذى على الحشرات وما شابه ذلك. Autrefois Rami regarde les images de la pie. Rami regarde les images de la pie. Rami regarde les images de la pie. يعني رامي بيشوف الصور بتاع طائر العقعق. يبقى كلمة بي اتك على لتر بي يعني طائر العقعق هو طائر بيتغذى على الحشرات. فيجي لي سؤال مهم جدا. رامي regarde رامي بيشوف les images de بيشوف صور ايه يا اولاد؟ تاني بصوا كده رامي regarde les images de بيشوف صورة de la pie ou du chat. تاني رامي regarde les images de رامي بيشوف صور de la pie ou du chat. بيشوف صورة البي ولا le chat. طبعا هو رامي regarde les images de la pie صورة العقرب. طيب بنبدأ اللسون بتاعتنا ببعض الكلمات الأساسية الموجودة في الكتاب أركز فيها ومع كلمة le livre يعني الكتاب le livre الكتاب انطقها ازاي livre
livre, livre. Je ne prononce pas la lettre E après la lettre R. مش بنطق حرف ال E اللي بعد ال R. يعني livre, le livre, le livre, le livre, le livre, le livre اللي هو الكتاب. الصورة اللي بعد كده le titre, le titre, le titre, le titre, le titre. titre العنوان بتاع الكتاب، العنوان بتاع الدرس زي ما احنا شايفين كده unité 2 le livre de Lily. le titre, le titre يبقى titre عنوان الكتاب. titre يعني يا حبايبي العنوان، عنوان الدرس، عنوان الصفحة، عنوان الكتاب. le titre عنوان فيلم. le titre, le titre, le titre, le titre, le titre, le titre عنوان. بلا عندي la bee, la bee, la bee, la bee, la bee, la bee. bee قلت لكم هو طائر من انواع الغراب، معناه العقعق. هو الطائر ده بيتغذى على الحشرات. la bee, la bee, la bee, la bee. عشان الصورة ما تخدعكش وتفتكروا انه عصفورة، لا هو مش عصفورة، هو طائر العقعق. la bee, la bee, la bee, la bee, la bee. اتك ارد على حرف ال P. B. le chat, le chat, le chat, le chat. chat يعني قط. C H A T. je ne prononce pas la lettre T، مش بنطق حرف T. طيب احنا قلنا يا حبايبي le chat يعني قط. القط الذكر، احنا عارفين القط فيه الحيوانات زي البني ادمين في ذكر وفي انثى، خلاص. الذكر le chat. طب لو انا عاوز اقول قطه، القطه لا شات، شات شات شات. ازود كمان تي او. لا شات لو شا، لو شا، لو شا، لو شا اللي هو القط. بلا عندي il lit، il lit، il lit هو يقرأ. واحد هيقول لي يا مستر احنا خدنا ليه في اللسون اللي قبل كده كان معناها سرير، فاكرينها؟ ال اي تي، لولي، لولي سرير. يعني هنا يا مستر هو سرير؟ لا طبعا يا حبايبي، لي ده فيرب ليغ يقرأ. إيل لي، إيل لي هو بيقرأ، هو ايه؟ بيقرأ. يبقى اخد بالي لولي، لو لي، لو لي السرير. انما هنا إيل لي، إيل لي، إيل لي، إيل يعني هو، لي يقرأ هو بيقرأ. ليلي، ليلي، لي لي. اخلي بالي من حاجه، انتوا شايفين ايه؟ لا لتر اي اللي هو بالانجلش اي، حرف الاي انا بنطق اي. لي لي ليلي سي ان نون دون في، طبعا اسم بنت. لي ليلي. ليماج، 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 ليماج. ايماج الصوره، ايماج صوره. لي لي ليماج صورة. ليماج، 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 ليماج صورة، صورة أي حاجة بقى اسمها إيماج. ليماج، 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 ليماج الصورة. le tapis، le tapis، le tapis، le tapis، le tapis. tapis السجادة، عارفين السجادة والموكيت اللي بتتفرش على الأرض، السجادة. لو تابي. يبقى احنا خدنا حصيرة، ما في حاجة بتتفرش على الأرض برضو اسمها حصيرة كده بنقعد عليها. اون نات، اون نات، اون نات السجادة بقى. لو تابي. جو نو برونونس با لا لتر اس، مش بنطق حرف الاس. يعني حد يقول لك تابيس، غلط، اسمها تابي. لو تابي، لو تابي، لو تابي، لو تابي، لو تابي، لو تابي اللي هي السجادة. طيب دلوقتي في بعض الكلمات الموجودة في لوكايي داكتيفيتي باج 8 ممكن نظر عليها، كلمات مهمة برضو. أول كلمة لو ليفغ، لو ليفغ الكتاب. لو ليفغ، لو ليفغ، لو ليفغ، لو ليفغ، لو ليفغ، لو ليفغ الكتاب. le tableau،
le tableau le tableau tableau اللي هي البورد أو السبورة le tableau le tableau le tableau le tableau البورد أو السبورة. بلاقي عندي le bureau le bureau le bureau المكتب bureau bureau le bureau مكتب انطقها ازاي بصوا bureau bureau المكتب le bureau le bureau le bureau مكتب. بلاقي عندي la cour la cour la cour la cour cour البلاي جراوند الفناء بتاع المدرسة الحوش بتاع المدرسة لما بطلع بقضي فيه الفسحة بتاعتي او البريك بتاعي. la cour la cour طبعا اخلي بالي يا ولاد حرف لا لتر او بلس لا لتر يو يعني الاو والاو بنطقها او كور لا كور لا كور لا كور كور اللي هو البلاي جراوند بتاع المدرسة. تاني بالانجلش كده حرف الاو واليو بنطقهم او كور كور اللي هو حوش المدرسة او البلاي جراوند. ليماج الصورة ليماج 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 ايماج اللي هي الصورة. بلاقي عندي ليكول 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 ايكول اللي هي المدرسة ايكول ليكول طبعا دي كلمة فيمينا une école une école l'école المدرسة l'école l'école. وعنده جملة مهمة اعرفوها je vais à l'école أنا أذهب إلى المدرسة. مامتك تقول لك أنت رايح فين je vais à l'école je vais à l'école je vais à l'école أنا أذهب إلى المدرسة I go to school je vais à l'école je vais à l'école à l'école يبقى عندك كلمة l'école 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 école المدرسة. il lit il lit il lit il lit هو يقرأ. la salle la salle la salle la salle salle يعني قاعة يعني أوضة la salle la salle la salle حجرة غرفة يبقى دي كلها معاني كلمة salle يبقى كلمة salle أوضة حجرة غرفة la salle أو قاعة la salle la salle la salle la salle la salle أوضة la salle la salle la salle. Et finalement, le chat, le chat, le chat, le chat, le chat يعني قط. خلاص ما عادش يقول قطة، القطة اسمها لا شات، une chat إنما القط ده اسمه ذكر le chat. هنبدأ بقى نعيد تاني كلمات كده نركز مع بعض فيها. le chat, le chat, le chat, le chat, le chat, le chat القط. la salle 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 أوضة. il lit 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 هو يقرأ هو بيقرأ. l'école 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 école المدرسة l'école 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 المدرسة. أقول أنا أذهب إلى المدرسة je vais à l'école je vais à l'école je vais à l'école أنا أذهب إلى الإيكول كلمة إيكول مدرسة l'école. l'image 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 الصورة. la cour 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 cour اللي هو البلاي جراوند او الفناء او حوش المدرسة. la cour la cour la cour la cour البلاي جراوند بتاع المدرسة. le bureau le bureau le bureau اللي هو المكتب bureau bureau le bureau مكتب. le tableau le tableau tableau طبعا اللي هي
السبورة أو البورد. le tableau le tableau le tableau le tableau tableau البورد أو السبورة. le livre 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 الكتاب. طبعا دي كانت الكلمات اللي موجودة في لوكايي اكتيفيتي باج 8. دلوقتي هنبدأ نعيد بقى الكلمات الأساسية عندي اللي في الكتاب. لو تابي لو تابي لو تابي تابي يعني السجادة. لو تابي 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 سجادة. l'image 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 image l'image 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 الصورة. بصوا l'image l'image الصورة. ليلي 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 ليلي. il lit il lit il lit il lit il هو لي يقرأ. il lit il lit il lit هو يقرأ. le chat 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 le chat. شا يعني احنا قلنا شا يعني قط الذكر، الفيمينا بتاعتها او الانثى بتاعتها او القطه لا شات لا شات. ازود لها كمان تي او. لو شا لو شا لو شا لو شا القط. لا بي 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 لا بي. طبعا كلمة بي العقعق، طائر اسمه العقعق يتغذى على حشرات، هو مش عصفورة، هو من فصائل أو فصيلة الغربان أو الغراب. لا بي لا بي لا بي لا بي طائر العقعق. لو تيتر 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 التايتل او العنوان بتاع الدرس او الصفحه او الكتاب او الفيلم او المسلسل. لو تيتر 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 تيتر والعنوان. لو ليفر لو ليفر لو livre le livre le livre le livre اللي هو الكتاب. le livre le livre le livre يعني الكتاب. طبعا الصور اللي كانت عندي. رامي regarde les images de l'habit. رامي regarde les images de l'habit. رامي regarde رامي regarde بيبص بيشوف. les images les images les images les images les images الصور. de la pie de la pie صور طائر العقعق. ليلي a un livre ليلي a un livre ليلي معاها كتاب او عندها كتاب. هنا a ده verb مش حرف يا ولاد، ده verb to have. ليلي a un livre ليلي عندها كتاب. ما ننساش لو تيتر دو لا ليسون. لو تيتر دو لا ليسون عنوان الايه الدرس كان اسمه لو ليفر دو ليلي. لو ليفر دو ليلي لو ليفر دو ليلي كتاب ليلي، الكتاب بتاع ليلي. لو ليفر دو ليلي. Maintenant merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.